يمسجن تسفازجي سلام تعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زحرنا يم زيناتات بيزنس حيزة غريبة لخون مكتالكم عديمة فلما زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريقيا ريل استيت ملكتو تخطاتنا هالملس ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريقيا ريل استيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتام أب كباب الدعرون نمنبري أبايتن نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أم مسرح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أمدلام أتا أماماني مايكر سمدريم باركينج مخاين نمحوراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتتم درجة زحلو غزاوتي ب 15 ميتاوي قدم كفلت راي وننت منبري أبايتن نقدن يخونم هورن أفريقيا ريل استيت نسبونسر زيناتات بيزنس هورن أفريقيا ريل استيت عزينا نمسجن بمحبر توديبوم أب مفرح حشوا كابستوافر محبرات حربنيات تقارلتي اتن 30 محبرات زاقيد ل 4 مليون بركم زعقرا من محدار وردا قيح تخلي أفليتو نسبساب نقص مارة قبر مسكال كيروس كم سام كاربون حربنيات تقارلتي ورداك أيه تخلي بمحبر بموداب أبا مفرح حشوا بمستافهم أبا وشت حمشت أوارح كسابة 3.5 مليون بر بمعقار ترب حنتهم يرقاقصوا مهلاهم ززرارونيام أبالاتتن محبرات يزاربو أول حتى قريدو خلي تبار قزع نودة 5 مكينات حان تبار مالتي أو كل تقنى تخون اللات حان تبار أو كل تقنى شدشة حكاوي 5 شح نقزعن ناشهر لوا 10 شح دمو عقار مالتي ياو تعقار مالت عامتها وختمرق كلها تقليل توها وجنزو يخون تقارلتينا نيرنا سنويتنا متينا حجي أو حدا سرحنا زلنا صبوا سرح نسرح لنا هنا دحنا زلنا هفتخ عني 3 سنة تحمش أكلنا لنا أحمش شورحي እቶም ሓርበኛታት ድሕሪ 7 ኣዋርሕ ከም ዝምረቑን ክሳብ ሽዑ ድማ ተወሳኺ ሃፍቲ ከም ዝውንኑ ብምግላጽ ማሕበራት ብዘላቕነት ዓርሰን ንክኽእላ ተሓሳቢ ዝገበረ መስርሕን መሸጥን ቦታ በቲ ምሕዳር ክዳለወሎም ይሓቱ ተመረቕና ክንወፅእ ከለና ንእሽተይ ናይ ምራሕ ከፍቲ ወይ ናይ ምራሕ ደረሁ ወይ ዓት ተኻኢሉ እውን ከም እንዳመጥሓን ቦታ ተተዋሂብና ብከምዚ ዓይነት ንሰርሕ تسفى نقبل هنا. قارع خام عقار خوينا كافتنا نايش هذا ولاون بسخ على متى بسخ على percent نقمتنا بتالي كم فلي دكانسيو دارجا كلنا أكاونتي خفيتنا أو سر حزي كم نقطو بقى ننشتن نسكي برجت على أخله يخون قل ننشتن تقليل كان حدا سرح مجمر يخوني بزين ناس بو جمرنا لنا ندحر دما بقى بزالة نايت جنز متى نريخا كنت خنا جنز حس نايت متى نما كم مسرح المشيط نبوت عن تتوهينا ناي مفري انسساديو واي كم دامت حاند كوتاس نايت ገንዘብ መጠኑ አላኸን ግን ከምዚ ዓይነት ንዛራለውን ንሓስወልን አተሓባሪ ከይድ ስራሕ ምልዓል ሙዳብን ቤት ጽሕፈት ዘፈር ጉዳይ ማሕበራውን ተጠቃምነት ሕብረተሰብን ወረዳ ቀይሕ ተኽሊ አይተ ኪሮስ አራያ ኣብታ ወረዳ ኣብ ምፍራይ ሓሸዋ ዝተዋፈራ 50 ማሕበራት ከም ዝርከባን ካብኣተን ድማ እተን 30 ማሕበራት ውጽኢታዊ ስራሕ ብምስርሐን ኣብ ውሽጢ 5 ኣዋርሕ ጥራሕ ልዕሊ 45 ሚልዮን ብር ዓቆይረን እየን ኢሎም ዓዳሓ وهدت قلبنا سي عند حناين تن الترفاقن وحد وحزله بأطلال ترأيت له العقروه كاب 30.5 مليون عقيران له كاب عامت تبصحت له دماي وعطف كوني خيليو ينايلنا قمتينا قنا نعلم زين قن حشواس لليله وحجي نوري حشواس لليله بوحد يخوين يمبي عطف كونير لعلى 100 مليون كونير حشوات النبر اب قصالي تن محبرات زلون طلبات اب قمت بمتاو دما زلوم حتى نخملاس يسرح كم زلو ايت كيروس ارعا حبيرهم عقارهم لعقرهم مس ددبيت وعل تاثيرنيو ددبيت دماي لا خالق ساغاغور تخوينم دماي لقحك وسخم وسخم كن زيوم تمرقت الله عامت رخون المرقو ويلا مطحن كوصحيوم ويلا مهطار خفتي وي صبا لحمي وي مهطار طالي امرح طالتات كساغاغوريم سينا مردا نقبر لنا مستوم محبرات تكالات زفريوم فرياتات بالتليجرام فيسبوكن مفلاطن مشاطن زخل سلطنات واهبوم اب اي ماركتينج مسرز جبره مع بيع عام السلطنه ن1 شح مفريت اكلات تواهبوم اتي بمتحبار افريكان ماركت جروبن اوربيت انوفيشن هاب نستبالو تكالات استدالو سلطنه بتليجرام كونه بفيسبوك زغبر فريات ناي مشاطن ناي مفلاطن مشاطن سرعه مسرع زقل بتكبار استدقف سلطنه مخانو تحبيرهم
ኣብቲ ስልጠና ይሳተፉ ዘለዉ መፍረይቲ ኢንተርፕራይዛት ዝሰርሕዎም ስራሕቲ ብዝፈጠርዎም መራኸቢ መርበባት ኣቢሎም ምስ ካልኦት መፍረይትን ዓደግትን ኣካላት ክራኸቡን ምህርቶም ክሸጡን ዘኽእሎም ምዃኑ ተሓቢሩ እቲ ኣብ ከተማ መቐለን ዝርከቡ መፍረይቲ ወሃብ ዘሎ ስልጠና ኣብ መላእ ትግራይ ናብ ዝርከባ ከተማታት ዘለዉ መፍረይቲ ብቐጻልነት ከም ዝወሃብ ኣብ መርበበ ማሕበራዊ ሚድያ ቢሮ ኢንዳስትሪ ትግራይ ዝተጠቅዐ ሓበሬታ የመላኽት زخبركم تملكتنا حزر ما كنتات شرفوتا زر صدقان خدكتاتو ليك انقدكم سلام